بسم الله على بركة الله. درت يترو ديال الحليب، هاد ال sachet هذا في ال paquet ديالو تيقول لك ديري معاه يترو ديال الحليب، فهداك الشيء اللي درت يترو ديال الحليب. و هذا سمحوا لي راه لاول مره، راكم عارفين هاد ال tripod هذه جديدة ولاول مرة تنفيلمي بها، ce qui fait صبروا معايا. هذا غادي نخويه في القاع ديال les coupes فاش غادي ندير سميتو، فاش غادي ندير ال flan. ها هما les coupes فاش غادي ندير ال flan، ما عرفتش تيبانوا لكم، ها هما هادو هما فاش غادي ندير ال flan. Ce qui fait دابا غنبقاو تنحركو. باش هذاك ما يهبطش للقاع يلصق، هذاك سميتو داك اللي في ال sachet ما يهبطش للقاع يلصق. هذاك علاش خصنا نبقى تنحرك نحرك نحرك. المهم هذا ال flan راكم عارفين اللي راه موجود في ال sachet، غادي غير تنديرو مع الحليب وتنحركو، من بعد تندير هذاك la crème caramel تنديرها في القاع ديال les coupes وراكم عارفين. من بعد تنخوي عليها وتندير كلشي في الفريكو في الثلاجه. انا عندي الثلاجة مجهده، ce qui fait ما محتاجش ندير في الفريكو، غادي ندير غير في الثلاجه. هانتوما كما تتشوفوا درت الكراميل في القاع ديال les coupes. خوتي خواتاتي، هانتوما كما تتشوفوا ها هو قلال وبدا تيقصح. هانتوما تتشوفوا دابا غادي نحطو في les coupes، ها هو دابا غادي نحطوه في les coupes. بسم الله على بركة الله. غنطفي هذه. بسم الله. هانتوما شوفوا، واش تيبان لكم ولا لا؟ هانتوما غنكحز دابا هادي وغنجيب la coupe، ها هي عاود، وغنخليه حتى يبرد شوية على برا وعاد نديرو في الفريغو، يعني في الثلاجة. بسم الله. Voilà دابا غندير في ال conteneur. هانتوما شفتوا les coupes. دابا غندير عندي un conteneur غادي ندير فيه باش هذاك ال conteneur من بعد ملي غادي تصوب ال flan غادي يوجد، غادي نقلبو في الطبسيل rectangulaire تيجي زويون. ف دابا غادي نديرو، لا غنخوي في ال conteneur. هو هذا ال conteneur اللي خويت فيه. نتوما خوتي خواتاتي كيفاش جاب الشكلاط، شكلاط liquide جا زوين. دابا غنجلس ناكل معاكم. بسم الله. ها نتوما شوفوا، ها نتوما شوفوا كي جا، والله الا جا زوين. شفتوا كي جا شاد راسو. بسم الله. جا غزال بالشكلاط والكراميل. ماني انا تنهز طراف كبار بحال شي وحده ما عمرها ما شافت ال flan. سنين نتأدب. هانتوما فين هو، فين هاو. شو، حيت راكم عارفين انا دابا جديدة مع ال tripode، خصني حتى نولف بها. الشوكولات والكراميل احسن حاجة لزيادة الوزن. شوفوا راني نسيت ما درت la nappe de table. ها نتوما ها كي جا. والله الا جا زوين اخوتي خواتاتي، جا غزال. شتيو الوكاله، شتيو الوكاله. غنعاود لكم واحد الحاجة غتضحكوا. ملي تلاقيت براجلي ما كنتش ناكل بزاف، كنت ناكل مئدبه غير شوية شوية. بحال نوريكم تندير المعلقة بحال هكا. ها شوفوا، ها شتيو، عرفتوا واش تبان لكم ولا لا؟ هي هذيك، وكنت ضعيفة. خوتي خواتاتي كما شفتوا التصوير بهاد ال tripode هذه جديدة اللي خديت لا باس به. يعني انا اللي خصني نتعلم كيفاش نبلاصيها باش تجي الصورة احسن. في الاول ça va شويه، من بعد مني جيت نصور فاش نعمر les coupes ما عرفتش كيفاش نبلاصيها، بدلت ليها كحزتها شوية. مني صورت بها الكسكسو، مني صورت الطنجره ça va، ولكن مني جيت نصور الطبسيل فاش كنت ناكل، انا غادي نشارك معكم فاش كنت ناكل الكسكسو ايضا. الطبسيل الشكل باش صورت الطبسيل تيبان مايل، ماشي كما خاصو يكون، زعما معوض على محل هادشي كله. لان كما شفتوا راه راكم عارفين لان لاول مرة تنستعمل هاد tripode هادي بهاد الشكل هذا. كانوا عندي tripode قبل، ولكن دوك tripode اللي كانوا عندي كانوا صغيورين ماشي بحال هادي. Ce qui fait صبروا معايا، التصوير الماجي ان شاء الله غادي يكون احسن احسن واحسن. ف خصني غير هذا نتريني. شفت بان متفقين معايا باش نبقى نصور لكم اليوميات ديالي، ما كاين مشكل، يمكن لي نصور لكم اليوميات ديالي. تندير دابا الماكينة تدور فيها التصبين، عندي التصبين كل نهار تقريبا كل نهار، لان تنصبن كل حاجة بوحدها، الفاط بوحدهم، كل حاجة بوحدها، الحويجات بوحدهم على محل. ف هادو هما اليوميات ديالي خوتي خواتاتي. النظافة فكرتوني راني نسيت ما درت la nappe de table، خصني نديرها لان خديت وحده جديدة، وهذيك الاخرى اللي كانت عندي قبل زولتها مبقاتش عندي، لان داك la couleur ديالها ماشي حتى لتما، داك le bleu مغلوق هكاك ماشي حتى لتما. انا عزيز عليا le bleu، حتى في الكوزينة عندي الماعون بحال دابا ديك اللي تنقطع عليها الخضرة زرقاء. المهم فين تنحط الماعن دايرة داك الملصقه شي حاجة bleue. المهم عزيز عليا الزرق. فخوتي خواتاتي صبروا معايا الناحية ديال التصوير. دابا نشارك معكم الكسكسو كيفاش درت الكسكسو. راكم عارفين بان انا ما تناكلش اللحم، ما تناكلش الدجاج، تناكل غير فواكه البحر والحوت، وحتى الحوت ماشي كل شيء. فالكسكسو درتو غير بالخضره. لو كانت معايا ماما هنايا لو كان راه شفتو الكسكسو بالتفايه على حقه وطريقه، ولكن هذا كسكسو ديالي انا spécial، يعني غير الخضرة. هانتوما غادي تشوفوا، انا غادي راه صورتو لكم كلشي، غادي غندير ليه المونتاج ونشاركو معكم. الحاجة اللي بغيت نقول لكم مهمة هي انني غادي ندير واحد المبادرة بديتها déjà ديال خصنا المبادرة بواحد الشكل زعما قانوني باش نخرجوا الاستاذ محمد زيان. ما يمكنش هذاك السيد عنده اكثر من 80 عام يبقى في الحبس، الله يا ربي الله. ما كاين هادي حتى في شي دوله يا عباد الله في العالم. ولكن حسبنا الله ونعم الوكيل في الثلاثي اسماء زروال، عمير الطاهر وناصر بوريطه. طلبتوا مني نشارك معكم الاخت ديالي شنو حالتها. الاخت ديالي حالتها تتشفي، دار فيها مصيبه ناصر بوريطه في تركيا، راكم في خباركم شنو دار فيها. 3 السيمانات وهما ساجنينها في قلب من المطار، يعني ماشي في المطار فين كاين الناس، لا، في la zone internationale. بوريطه كان ساجنها تما. من بعد هربات لماليزيا، وفي ماليزيا اللي على محل في ماليزيا فين كانت غادي تعمى من عويناتها، ما بقاتش تتشوف غير بالشريحه. على محل الله ياخذ الحق، حسبنا الله ونعم الوكيل. ومن ماليزيا عاود هربات لهونغ كونغ، مشات لل Chine، la Chine. ايوا هي دابا تتجري من دوله لدوله. ولكن يا ناصر بوريطه، قانونيا الا بقات فيك يبقى فيا انا الدل. الا ما بهدلتكش يا ناصر بوريطه، يا الخنز، يا الموسخ، يا المدود، يا عر الرجال، يا دقيصه، يا ربع راجل، الا ما بقاتش فيك امام القانون، ها وجهي ها وجهك، يا الزاني، يا الموسخ، يا السحار، يا السحار، يا السحار، يا الفاسد. انت تضرب في قنت ومراتك تضرب في قنت وبناتك تيضربوا في جيه تحت الاوامر ديال، تحت ال management ديال اسماء زروال، القواده اسماء زروال. خوتي خواتاتي، الفيديو اللي مور هذا ان شاء الله غادي ندير لكم الكسكسو. غادي زعما غادي تشوفوني تناكل الكسكسو، راني درتو déjà، خصني غير ندير المونتاج. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. like وال partage.